السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله يا ربي. نبداو اليوم الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. غادي ندير المعقوده، بغيت نشاركها معكم. ان شاء الله يا ربي رمضان راه على الابواب، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر. وحنايا راكم عارفين الشعب الجزائري نبغوا بزاف المعقوده حاضره، تكون حاضره في الطبق تاعنا. المهم انا راهي عندي البطاطا هنايا، غادي تبغوا ديروها كيما هاك. انا راني غاسله البطاطا، تبغوا ديروها كيما هكا وديروها في الماء تفيض ولا تنقوها. انايا بالنسبة انايا غادي نقيها. غادي نقي البطاطا تاعي كيما هاك، وراني جايبه الماء هنايا غادي نحطها في الماء. نكمل على هذه الطريقة ان شاء الله ونعاود نولي لكم. انا البطاطا تاعي ها هي، لا راني قشرتها على هذا الشكل، راني درتها في الماء. غادي ندير معاها شوية تاع ملح، غير شوية باش غادي نزيد من بعدها، وغادي نديرها في الفرن الطيب. انايا بعد ما درت البطاطا تاعي الطيب اللي غادي نديرها المعقوده، غادي نرافقها بالخبز اللي غادي نعطيكم المقادير تاوعه. هنايا عندي كاس تاع حليب دافي وعندي كاس تاع ماء. نتوما تبغوا تدوبلوا المقادير، كل واحد وعلى حسب العائلة تاعه. وهنايا عندي زوج مغارف تاع خميره الحلويات، استغفر الله يا ربي، خميره الخبز، وعندي زوج مغارف سكر. انا غادي نجيب الصحن تاعي اللي غادي نعجن فيه الخبز تاعي، ما غاديش نديرها في العجانه، غادي نعجنها هنايا معاكم. غادي نجيب الكاس تاع الحليب اللي قلت لكم، كاس حليب دافي، وغادي نزيد كاس تاع ماء ثاني هو دافي، وغادي نزيد زوج مغارف تاع خميره الخبز، ونزيد زوج مغارف تاع سكر. غادي نخلط هادو المكونات كيما هاك. وغادي نغطيها بالبلاستيك ونخلي هذه الخماره، هذا كي نقولوا هذه الخماره تتفاعل معنا، ونعاود نولي لكم. انايا هنايا الخميره تاعي راها تفاعلت شوية. غادي نجيب الدقيق، غادي نرمي الدقيق كيما هاك، وغادي نجيب الملح. انا الخبز تاعي ما نبغيش نكثر فيه الملح، درت غير شوية. غادي نجيب حبه الحلاوة ولا السانوج، غادي نرمي شوية، وغادي نقعد نجمع بالدقيق. الدقيق على حسب اللي نجمع لكم هذا الخليط اللي رانا دايرينه. وانتم كنتوا تبغوا تقللوا المقادير ولا تضاعفوا، هذا يقعد عندكم انتم. انا هنايا غادي ندير 3 مغارف تاع زيت. هذا الخبز يجي كيما السوفلي، كيما عجينه السوفلي. غادي نزيد الدقيق، انا راها شوية جارية معايا، غادي نزيد الدقيق. انا العجينة تاعي ها هي، لا راني لميتها تجي على هذا الشكل. غادي نجيب الزيت هنا، ندهن يديا بالزيت وندير لها كيما هاك ونخليها تخمر. غادي وما تخمر شوية غادي نقعد نهود فيها كيما هاك واحد زوج خطرات ولا ثلاثة. هذه تجي سهلة، ما تتطلب لا عجين بزاف، ما تتطلب لا. انا العجينة تاعي هي لا تجي على هذا الشكل. غادي نجيب الزيت كيما هكا وندهنها مليح ونخليها تخمر، ومرة مرة نهودها شوية كيما هكا، نقلع لها شوية الهواء، ونعاود ان شاء الله نتلاقى معاكم. انا الخبز تاعي ها هو لا راه هنايا طلع لي شوية. غادي نجيب الزيت شغل نطلي ليديا كيما هكا ونعاود نهود كاع داك نعمل على هذا الشكل، ندير زوج خطرات ولا ثلاثة كيما هكا، ونخليه يعاود يخمر لي. تشوفوا داير هادو الفقاعات كيما راكم تشوفوا كيما هكا، تعرفوا بلي الطريقة راها ناجحة معاكم. ان شاء الله نعاود المرة الثالثة نديره يخمر ونوريكم كيفاش نشكله. انا الخبز تاعي ها ولا راه خمر معايا. غادي نجيب شوية تاع زيت وغادي نقعد نقرص فيه على هذه الطريقة ونعمله هنا في الصينية. غادي ندير معاكم زوج، شوفوا. كي يجي على هذا الشكل. راكم تشوفوا في، تعرفوا باللي النتيجة راها، مليحة معاكم. وعلى هذه الطريقة ونجيب شوية تاع السميد، غادي ندير شوية سميد هاك من الفوق، نزيد الاخر ندير لها السميد، وغادي نقسم. انا كشغل غادي نديرها ساندويشات، غادي نقسمها هكا على نص. انا درت معكم غير هادو زوج، وغادي من بعد نكمل الاخرين، وغادي نخليهم يخمروا ونطيبهم كيما طيبوا الخبز تاعكم عادي. انا البطاطا تاعي ها هي لا راها طابت على هذا الشكل. غادي نجيب الفلفل الاسود، غادي ندير فيها الفلفل الاسود، ونزيد شوية ملح، غير شوية ما تكثروش. وغادي ندير كي شغل انا غادي نمرسها هكا شوية. نتوما مرسوها وهي سخونة باش تمرس معاكم على هذه الطريقة. وهنايا عندي القزبر ومعدنوس، وعندي شوية تاع توم غادي نديرهم. بالنسبة نتوما هنايا ديروا شوية تاع زعفران، انا ما عنديش زعفران، غادي ندير شوية هذا الملون، وغادي نخلط هادو المكونات كاع. بالنسبة للسر اللي باش تخرج لكم المعقوده كيما تاع المحلات، تبعوا معايا هذه الطريقة. عندي هنايا زوج حبات تاع بيض، نتوما على حسب الكمية اللي عندكم تاع البطاطا، تبغوا تقلوا البيض، تبغوا تزيدوا، تبغوا ديروا غير حبه. عندي زوج حبات بيض، عندي قد 4 مغارف تاع حليب، نتوما تبغوا ديروا زعفران، تبغوا ديروا الكركم، انا غادي ندير لها شوية تاع كركم، غادي ندير شوية تاع فلفل اسود. انا هنا خلطت هادو المكونات كيما هاك، وغادي نزيد معاها زوج مغارف تاع الدقيق الابيض. هنا بعد ما درت الدقيق الابيض خلطتها على هذا الشكل، تجيني على هذا الشكل كما راكم تشوفوا. انا المعقوده تاعي هي لا غادي نديرها هنا في الخليط تاعي اللي درته تاع البيض والفرينه والحليب. انا هنا بعد ما سخن لي الزيت غادي نقعد نقلي فيها على هذه الطريقة. انا نكمل على هذه الطريقة، نقعد نقلي كيما هكا المعقوده تاعي. راكم تشوفوا راني دايرتها في الزيت. خلوا الزيت يسخن معاكم حتى من يسخن الزيت مليح، عاد كنا تقعدوا ترموا في المعقوده. انا النتيجة تاعي تاع المعقوده هذا هو الشكل النهائي تاعها، خرجت ما شاء الله، خرجت شابه. والخبز هذا هو الشكل النهائي، شوفوا كي جا كي شغل ديروا ساندويشات شاورما ولا بالمعقود ولا كلاتيتا ولا اي حاجة، جا شباب ما شاء الله. شوفوا كي جا رمضان ان شاء الله يا ربي، الحريره والشوربه وكا وخفيف ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة تاع اليوم. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم.